يا روان. يا لهوي بابا يا لهوي. ايه يا بنتي؟ ايه بابا؟ ما عملتليش الشاي ليه؟ انا بقى ايه؟ لا يا حاج، ما فيش حاجه يا حاج، كانت بتعمل الشاي يا حاج، هي كانت بتعمل الشاي، ما فيش حاجه، هتعمل لك الشاي يا حاج، انت اصبر بس وهي هتعمل لك كوبايه شاي طرش. ايه كوبايه شاي طرش يا حاج، انت اصبر بس. بعمله على النار، انا معلقه عليه. انت عندك برد ولا ايه؟ ايوه بنا. واقفه ترتعش ليه كده؟ هو في حاجه؟ يا حاج يا حاج برد ايه يا حاج؟ انت مش شايف البتاع اللي قدامك ده يا حاج؟ ما انا عايز افهم برضو. طيب ام الجنان انتوا بتعملوه ده حاج فيه؟ طيب ايه انا مش فاهم. ما هو انت لو عملتلي الشاي بيطلع بخار، كنت تفيتي. ايوه ما انا بقى جبت كاتل جديد. الف مبروك. كاتل يا حاج كاتل ايه يا حاج؟ كاتل ايه يا حاج؟ مش ناقصه جنان يا حاج، كاتل ايه يا عم؟ ده راجل يا حاج يا عم ما تجننوش امي بقى يا عم. ده كاتل، ده كاتل ايه يا عم؟ الناس دي شاربه ايه يا عم؟ وانتوا بتتعاطوا ايه؟ حلو. ايوه الحمد لله. هيوفر لنا حاجات كتير. هيوفر جدا يا بابا. هو ده الكاتل الشفاف. اه ده الكاتل الشفاف يا حاج، شفاف شفاف يا حاج، ويوم اسود لما خلوك تصور. حلو. وهو بقى بيسمع كلامنا كمان يا بابا. حلو، على فكرة كويس جدا. باكون هو بيتكلم؟ اه بيسمع كلامنا يا حاج وبيتكلم، بيسمع كلامنا وبيتكلم. هو انتوا شاربين ايه؟ انتوا مين اللي كاتب ام التخلف العقلي ده؟ انتوا بتتعاطوا ايه يا جدعان؟ انا مش هكمل وربنا ما قادر اكمله.